حامس صقبو أشنك أنا سأفكها تصقبو حامس صقبو انقعد صحنا اسك نقدم بلو مسانا بروح أود أمت نابتن سايقها بسلامة صحنا نعنا زخون أود أمت نعنا زخون عمت داب عامت ناب عامت عاقيرو زصنحنا كله تكباراتنا قديفو كفاءاتنا ستيرو بسلام نابز اوان زي زبصحنا እግዚአብሔር يخبر يمسجن بروح أود أمت تكبرلنا تفسيك يا قريبة يا خلطة معلت تريفنا أمالتي بروح أود أمت لو معلتي تطقي مبلع زلو مساحنا تطقي خون مالتي سلازي نقدم بلو مسانا نقدم بلو بروح أود أمت